بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي تعرض لك في هذه الليلة المتعرضون، وقصدك القاصدون، وأمل فضلك ومعروفك الطالبون. ولك في هذه الليلة نفحات وجوائز وعطايا ومواهب تمن بها على من تشاء من عبادك، وتمنعها ممن لم تسبق له العناية منك. وها أنا عبدك الفقير إليك المؤمل فضلك ومعروفك، فإن كنت يا مولاي تفضلت في هذه الليلة على أحد من خلقك، وجدت عليه بعائدة من عطفك، فصل على محمد وآله، وجد علي بطولك ومعروفك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله ومصابيح الحكمة وموالي النعمة ومعادن العصمة، واعصمني بهم من كل سوء، ولا تأخذني على غرة ولا على غفلة، ولا تجعل عواقب أمري حسرة وندامة، وارض عني فإن مغفرتك للظالمين وأنا من الظالمين. اللهم اغفر لي ما لا يضرك، وأعطني ما لا ينفعك، فإنك الواسعة الرحمة البديعة حكمته، فأعطني السعة والدعة والأمن والصحة والشكر والمعافاة والتقوى والصبر والصدق عليك وعلى أوليائك. وأعطني اليسر ولا تجعل معه العسر، واعمم بذلك أهلي وولدي وإخواني فيك، ومن ولدني من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله، وأتوب إلى الله مما يكره الله قولا وفعلا وخاطرا وناظرا وباطنا وظاهرا. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه. اللهم إني أستغفرك لما قدمت وما أخرت، وما أسررت وما أعلنت، وما أنت أعلم به مني، إنك أنت المقدم وأنت المؤخر، وأنت على كل شيء قدير. أستغفر الله ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله لذنوبي كلها، سرها وجهرها وصغيرها وكبيرها، وقديمها وجديدها وأولها وآخرها وظاهرها وباطنها، وأتوب إليه. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب تبت إليك منه ثم عدت فيه، وأستغفرك لما أردت به وجهك الكريم فخالطه ما ليس لك فيه رضا، وأستغفرك لما وعدتك به من نفسي ثم أخلفتك فيه، وأستغفرك لما دعاني إليه الهوى من قبل الرخص مما اشتبه علي وهو عندك حرام. وأستغفرك يا من لا إله إلا أنت، يا عالم الغيب والشهادة، من كل سيئة عملتها في بياض النهار وسواد الليل، في ملأ وخلأ وسر وعلانية، وأنت ناظر إلي إذا ارتكبتها وأتيت بها من العصيان،
فأتوب إليك يا حليم يا كريم يا رحيم. وأستغفرك من النعم التي أنعمت بها علي فتقويت بها على معصيتك. وأستغفرك من الذنوب التي لا يعرفها أحد غيرك ولا يطلع عليها أحد سواك ولا يسعها إلا حلمك ولا ينجيني منها إلا عفوك. وأستغفرك لكل يمين سلفت مني فحنثت فيها وأنا عندك مؤاخذ بها. وأستغفرك يا من لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وأستغفرك من كل فريضة أوجبتها علي في آناء الليل وأطراف النهار فتركتها خطأ أو عمدا أو نسيانا أو تهاونا أو جهلا وأنا معاقب بها. وأستغفرك من كل سنة من سنن سيد المرسلين وخاتم النبيين نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فتركتها غفلة أو سهوا أو نسيانا أو تهاونا أو جهلا أو قلة مبالاة بها. وأستغفرك يا من لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك سبحانك يا رب العالمين. لك الملك ولك الحمد وأنت حسبنا ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا جابر كل كثير ويا مؤنس كل وحيد ويا صاحب كل غريب ويا ميسر كل عسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير وأنت على ما تشاء قدير. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه وبعدد من لم يصل عليه. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح. اللهم صل على تربة سيدنا محمد في التراب. اللهم صل على قبر سيدنا محمد في القبور. اللهم صل على صورة سيدنا محمد في الصور. اللهم صل على اسم سيدنا محمد في الأسماء. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.